هلو شباب، شلونكم؟ هذا vlog هنا مدينة هايدلبرغ، وهذا الجسر الروماني اللي بنوه الرومان باحتلال الألمان. تحياتي لكم. ألمانيا، أجواء الربيعية. هاي بعد ما جاء الربيع، عبالك احنا بالربيع. شوفوا الأجواء، شوفوا الزروع طلعت. قبل اسبوع صورت لكم هناك كلها ثلج، نص متر علو الثلج. شوفوا الترتيب مال الزروع، شوف باوع للشارع، ما واصل للشارع، مخلين مسافة نص متر حتى ما يأذي البيئة. مع العلم هاي القرية مو مدينة، ريف ألماني. بس شوفوا النظافة، باوع النظافة، الترتيب، الشوارع مبلطة. وش وهاي سكة القطار هنا تبعد 3 امتار على الشارع. شوف اكو حجارة هنا جاية من هنا على الشارع مأذية البيئة؟ لا. وهاي الرسومات، هاي مصور فتاكة بالصوف، هنا صور فتاكة تصور بيها. يلا عودي تاخذ من الفيديو. والله ذي ما طيح حطك. وهنا صاعدين القطار السريع. سريع. دقيقة واحدة من محطتنا لمحطة المدينة هايدلبرغ. يلا. هذا باكر. يلا وصلنا. الله على الأجواء الصيفية الربيعية الشتوية كلهن سوا. وهاي هايدلبرغ. هذا مراقب صح؟ ايه. والله اشتقنا ها للشمس، اشتقنا ها. الشمس حلوة يا أخي. هلو. خلنا نشوفكم هنا الاجواء فتاكة. لا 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 لا، هنا فتشي المناظر الطبيعية. اللي يحب يجي سياحة، مدينة خرافية. طبعا هاي المدينة لقبت من أجمل المدن في ألمانيا. وقت الحروب ما حاربت، حافظت على التراث وعلى البنى التحتية مالتها، سلموا نفسهم وما صار بها حرب كثير. لا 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 طيرهم، لا. هاي النوارز، وباوع الاجواء ايش قد حلوة هنا، على فنجان قهوة. الله. شوفوا هنا هاي المرة جاية طعم النوارز والبط. Alles gut. نورس على اساس اكل ست لهم. ما ينضحك عليهم ولا خبز يشوفونها. ايش قد قناص هذا النورز. خلينا نشوف، نجرب مرة ثانية، نحاول. ماكش احد بس البط شوية. طبعا شباب، المانيا بهاي الاجواء وبهذا الوقت كلش حلوة. اول شيء الحركة تكثر بالشوارع وباي مدينة، واذا كان يوم عطلة، اذا كان يوم عطلة الناس طالعة. طبعا اليوم يوم الاحد، اليوم الاحد ماكو اي محل مفتح، اي ماركت مفتح، كلها معزلة، بس الحركة موجودة، واكو محلات خاصة يفتحونها على مود هاي الناس اللي تطلع يشترون من عندها. يعني مو كثير، قليل موجودين، ولكن الاجواء تفوتكم والله العظيم. اتمنى كل شاب وكل شابه يحققون احلامهم ويسافرون، بس ما انصحهم يعيشون بالغربة. تمام، الغربة كلش صعبة، مو بس هاي السفر. اذا كنت تريد تجي اسبوع، شهر، شهرين، بيها مجال، بس اذا تعيش مدى الحياة، هاي الاجواء هسه اللي قدامي تصير ولا شيء قدامك، عادي تتعود لها. واللي ما مسافر وما شايف هيك اجواء راح يتشوق لهيك اجواء. هلو شباب، شلونكم؟ هذا vlog هنا مدينة هايدلبيرغ، وهذا جسر الروماني اللي بنوه الرومان باحتلال الالمان. تحياتي لكم. تعال شوف الجسر، تعال شوف هاي المدينة، مدينة سياحية يتكاثرون بها سواح الخليج والعرب والأجانب والأمريكان، جميع الدول وجميع من أنحاء العالم يجون لمدينة هايدلبيرغ ألمانيا. Stadt أو center هايدلبيرغ. طبعا هذا الشارع ما يخلص، ايش قد ما نمشي مكان، نحن شارع طويل. وايد يا حسرات والله، ازدحام، بس بالي مو هنا. ابو الصوف طلعناه هسه بالفيديو. اول مرة اطلع بحياتي. اول مرة يطلع. ما شايف فيديوهات. اروح افوت ناكل ايس كريم بلاس. برجر. ايه تندلو؟ هو هذا مكتوب ايس كريم بلاس. انا يوميا، بين يوم ويوم انا يوميا. هاي احنا راجعين للبيت يا شباب، صاعدين بال Straßenbahn اللي هو قطار الشارع بالعربي. تقريبا 10 دقائق ونوصل. طبعا شباب، بدت تتمغرب الدنيا والتصوير بعد ما يبين واضح. الى هنا وننهي ال vlog. دوس like ودوس متابعة و share الفيديو وعلقونا تعليق حلو. تحياتي لكم، يونس العقيدي.